واجباتهم بالشكل المطلوب، ما دخل في مرماهم يعني اهداف كثيرة. فاتصور الوصل يعني مارادونا اطمن، ولكن المشكلة واضحة ابو فهد. نعم. يعني المشكلة واضحة في الخط الامامي، انه تبقى اللمسة الاخيرة مشكلة في نادي الوصل. يعني اتصور اوليفيرا ما زال من خلال المباراتين ما قدم اوراق اعتماده لين حين يعني. وبعدين مسلسل مارادونا يعني شغال، ماخذ جزء كبير من النقل، كل الكاميرا عليه. هذا يمكن حفيد مارادونا اتوقع، هو اللي بنجامين، هو طبيعي هناك مع وهذه يمكن من الجزئيات اللي احنا نتابعها ايضا في مع مارادونا صاحب تحقيق انجاز طبيعي بالفعل. يبقى مارادونا. احنا بعد نشكر الاستاذ احمد امام يمكن اللي مخرجنا هناك اللي قدم لنا هذه الصورة بعد نهاية المباراة مباشرة. مباراتين يعني اليوم شاهدنا، واحدة داخل الملعب واحدة خارج الملعب. انت مباريات الوصل بشاهد مباراتين دائما. والفضل لعودة مارادونا، ويعني يمكن مارادونا يمكن اللي يعني اكيد هذه البدايات، بنقول بعدنا الدوري ما وصلنا ابو سعيد. صحيح، بس هو ما يحسب على لاعبين الوصل. ليش الروح كانت قدام الجزيرة ما كانت اليوم؟ اليوم غايبة يعني.